السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح ولاباس عليكم. توحشتكم، هذه غيبه كبيرة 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 بزاف بزاف. واش راكم؟ ان شاء الله راكم ملاح، راكم لاباس ولا عليكم وحده وحده فيكم. الا عجبكم البنات la vidéo تاع اليوم حطونا j'aime كبيرة وشابه كيما نتوما، واللي ما دارت لي abonner في القناة البنات دير لي abonner وتفعل الجرس هكذا باش يلحقها كل جديد عليا. على بالي طولت عليكم بزاف بزاف، اكثر من شهر الله يبارك، يعني من الصيف راني ما وليتش، mais الله يبارك دوكا وليت ان شاء الله. اول حاجة تقهويت انا والزوج الله يبارك، يعني بعد ما تقهويت رحت درت الفطور. اليوم كان بنهار الجمعة كما راكم تشوفوا، يعني الجمعة الناس بزاف يديروا الطعام الكسكس ولا سكسو. هنا القبائل يديروه باللوبيا خضراء كما راكم تشوفوا، bien sûr ما يديروش البطاطا، mais انا الطعام نبغيه بالبطاطا نموت عليه. كيما حنا الغرب نديروه البطاطا mais نموت عليه، هما هنا القبائل ما يديرولاش البطاطا، يديروا لها برك لوبيا خضراء. ايا انا نحب ندير لها البطاطا spécial ليا انايا. كيما راكم تشوفوا حبيت نشارك معكم هكذاك روتين شوية خفيف ولا vlog هكا باش ما نغيبش عليكم، يعني والله ما كنت معوله باش نحط فيديو، mais شفت روحي باللي طولت بزاف بزاف، يعني كاع بداو يسقسوني يعني على ما كيش تحطي فيديو وين راكي منا، قلت لهم الله غالب والله غير نعجز باش نصوروك مع فين المونتاج ثاني يشد الوقت كارثة والله غير كارثة، mais درت ال possible تاعي باش نحط لكم فيديو. كيما راكم تشوفوا هنا كنت نفور في الطعام، وهنا كنت خرجت انا وزوجي يعني قضينا كما راكم تشوفوا، يعني مع التخمة راكم عارفين كي تجيب القضية لازم تخملي. كما راكم تشوفوا درت الياغورت كامل في سلال، الصوالح اللي كانوا خاصيني كامل شريتهم، شريت على الياغورت، الحليب كونديا فيفا، شريت الشوفان تاع الريجيم، يعني والله نكذب عليكم الريجيم ماني ندير فيه ناكل كلش. والله العظيم ربي يسترنا وخلاص. والله عيط surtout كي تقعدي في الدار يعني البنات ما تقدريش تقعدي يعني في الريجيم تاعك تمتم فيه، لا كنت زعما كديري sport tout le temps كاع صح تشدي فيه، mais دوكا ماني يعني مانيش ندير sport كيما بكري، يعني كل خطره ندير بزاف sport، يعني دوكا راني ندير مرة هكذاك في السمانه، خطره كاع ما نديرش، يعني بصح quand même نحوس toujours نقعد في ال thème تاع ال sport. هذه هي المهم ربي قدرنا وخلاص. هذا ما كان كيما راكم تشوفوا هذا ال thon toujours تاع الريجيم ريكامار، يعني دوكا راه واحد ضغيف في ال frigidaire toujours نشوف فيه. والله العظيم هذا ثاني الشوفان يعني بزاف مليح، هذا الشوفان تاع الريجيم كما راكم تشوفوا يعني هايل، même qualité تاعو بزاف بزاف شابه، surtout الباطا هذا تاع الصفر يجي مليح كما راكم تشوفوا، يعني شوفان ولا اروع صباح، surtout كاين اللي يحب يزيد في الميزان وكاع يقدر يديره بالحليب والعنب ولا ال yaourt nature. وننصحكم بهذا البوراك تاع جداتي تاع الفرماج تاع gruyère، يعني ولا اروع في البوراك، مخير مخير مخير، غير تلقاو هاد الماركة شروها وسيوه على ضمانتي ما شاء الله، يخرج واحد البوراك واحد البنه فيه، ويخرج هكا بنه الفرماج فيه جاي بزاف هايل ويعجبني. وانا فاني الفرماج يعجبني ثاني هذا تاع البيدون الصغير، هذا جاي بزاف بنين. كيما راكم تشوفوا هنا شريت les pâtes complètes، يعني شوفوا حتى الريجيم كيما راكم تشوفوا شريت les pâtes، شريت الزيتون، شريت ماكارن ماني parce que حبيت ندير الصابلي، شتي صوالح مهم راني نخمل. نصور معكم برك مقتطفات هكا يعني باش ما نغيبش عليكم، قلت لكم البنات باش ما نغيبش هكذاك باش نحط لكم فيديو، يعني قلت لكم طولت بزاف بزاف. هنا كاز تاع بوكلاز حاضره. دوكا يعني نشرب شوية تاع الكاز ماشي حاجة mais نشرب quand même. هذه هي البنات، حبيت نصور معكم شوية ونهضر لكم شوية، على بالي توحشتوني surtout صحاب اليوتيوب توحشوني بزاف، mais في الفيسبوك ولا في الانستغرام يعني ما نغيبش بزاف parce que نحط les stories وكاع، mais في اليوتيوب يعني طولت فوق اللازم. الله غالب والله ما قدرت ما نكذبش عليكم، mais حاولت يعني بالسيف باش ندير لكم، عارفين باللي الفيديو المونتاج يطول بزاف، surtout كي تركبي les vidéos كي تركبي la voix off ثاني شوية واعرة. يعني كما راكم تشوفوا ثاني ال maïs باش نديرها في شلاضه، نحب شلاضه نحب يكون فيها ال maïs. وهنا كما راكم تشوفوا اليوم الثاني كانت الوجهة تاعنا ما بين سطيف وجيجل، كما راكم تشوفوا حنا لحقنا الجيجل يعني ville، رحنا برك la plage انا وراجلي، حوسنا شوية وعجبنا الحال، يعني واحد يبدل شوية، خطره بجاية خطره جيجل، كل واحد وين، surtout كي عندك طوموبيل تقدري تفواياجي تروحي وين تحبي، المهم تنحي على خاطرك والله، surtout كي تقابلي بحال هكذاك تنحي على خاطرك ولا تبدلي يعني المدينة. حبيت هكذاك نصور معكم شوية يعني راحة نفسية والله، كي تقابلي البحر راحة نفسية والله. والله غير توحشتكم malgré شوف كاني نهضر هكذاك في اليوتيوب فوكا، والله غير توحشت بزاف parce que الله غالب مع التصوير مع toujours هكا malgré نصور يقعدوا لي هكذاك في التليفون تاعي وكاع، mais باش نحط فيديو روحي انت ديري مونتاج والله ما نطيق ما نكذبش عليكم، mais اليوم درت ال possible تاعي باش نحط فيديو وتهلي والله غير ما يفوت غير نحطه الفيديو. كيما راكم تشوفوا هنا صورت لكم هنا وين يكرو les jet-ski وكاع تما تحت، حنا كنا غير الفوق وريت لكم شوية يعني هنا في الطريق تاع جيجل. Mais بلاصة بزاف شابه، ودخلت باش نفطر انا وزوج. يعني دخلنا les stores هنا يخدموا غير شوا، même ال prix تاعهم بزاف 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 شباب، الله يبارك، surtout les prix والنظافة ما شاء الله. كما راكم تشوفوا كان demanda راجلي الروز la purée، انا راجلي من محبين الروز la purée، انا قلت له الروز خرج لي من الريجيم، ça y est ما ناكلهش. انا demandيت غير les frites وشوية تاع اللحم كما راكم تشوفوا، يعني ما كليتش بزاف. يعني كما عارفين واحد كيف voyager ما يتحله قلبه في الماكلة بزاف، mais نحب السكر، ما نحبش بزاف الماكلة اكثر من السكر، نبغي هكا الحلاوي والكاطوات، هذاك ما نحب. الماكلة ما عندي حاجة فيها. وهنا كما راكم تشوفوا وين كاين القرد، الله يبارك كيفاش مداوسين ويلعبوا، الله يبارك. يعني الطريق تاعها معمره معروفة كيما بجاية كيما جيجل كيف كيف. كما راكم تشوفوا الله يبارك المنظر. يعني هذا الفيديو كنت صورته في story، على كذا يخرج لكم صغير، اكثرية بزاف les stories دايرين حاله اكثر من يوتيوب. كما راكم تشوفوا البنات صورت لكم الله يبارك. وهنا كان الشلال اللي ما بين بجاية ويعني وجيجل، راه فوق اوقاس هكا باش يفهموني البنات، هذا يقوله تيزي بربر، واحد الشلال الله يبارك كيما تاع كيفريده ما بين سطيف وبجايه، mais هذا شباب بزاف، راه جاي فوق اوقاس، يقول لها تيزي بربر، شلال تاع تيزي بربر. يعني ما شاء الله ما مكاش الغاشي بزاف، يعني احنا رحنا ماشي بالجمعة والسبت، رحنا هكذاك بالحد والاثنين، يعني ما يكونش الغاشي، mais الله يبارك يعني عجبني الحال بزاف. ويعني يقدروا ياكلوا فيه تما الله يبارك، يعني تقدري تاكلي بيتزا وكاع ي préparer تما في الماء، يعني يحط لك طابله هكذاك تاكلي في الماء، الله يبارك يعني روعه. Mais هنا كي رحنا كاين شوية البرود، يعني ما قدرناش ناكلو في الماء parce que عارفين كي تدخلي رجلك في الماء كيكون البرد شوية، يعني بارد الحال. Mais عجبني هكذاك صورت لكم شوية يعني مقتطفات، قلت لكم باش نوليكم للفيديوهات والروتينات. ان شاء الله ربي يقدرني ان شاء الله يا ربي ونعاود نولي، هذه هي. وعجبني ثاني هنا وليت نمشي، يعني شوفوا داين الطريق هكذاك باش تزيدي فانيك تروحي للجبل هذاك الثاني، الله يبارك. يعني كانوا هنايا الله يبارك ناس من اضرار، يعني اللي كانوا قدامي، parce que انا قلت لكم ما نحبش نصور الناس كيما نحبش على روحي، ما نحبش على الناس البنات. كما راكم تشوفوا يعني نصور maximum ما يكونوش يبانوا الناس كما راكم تشوفوا، يعني الله يبارك عجبني الحال. هذا اسمه شلال تيزي بربر، راه جاي فوق اوقاس كما راكم تشوفوا، اللي حاب يزورو يعني شباب، يعني طريق شوية بعيدة يعني virage وكاع، mais بلاصة ولا اروع، الله يبارك الله يبارك، غير عجبني الحال. ماشي كيما تاع داك الشلال تاع كيف دام بيسطيك معمر بزاف الغاشي، يعني ما تقدريش تكوني à l'aise وكاع، mais هذا فارغ يعني شباب شباب، يعني malgré تصوري malgré يعجبك الحال، يعني وبلاصه بزاف بزاف نظيفة، يعني كاين parking وكاين ما شاء الله، يعني من parking ما تخلصيش parce que ما خلصناش، mais الله يبارك يعني نظافة ما شاء الله، يعني حاجة ما تشوفها في التليفون ماشي كيما تروحي لها البنات، mais magnifique malgré التليفون ما عطالاش حقه كما راكم تشوفوا. يعني والله غير عجبني الحال، يعني كان شوية على البرود هنا كنت نصور لكم شوية نبينكم في يدي زعما كما راكم تشوفوا، يعني كان شوية الحال بارد. ايا قلت والله غير نصوركم باش نوريكم هذاك اللي حب يعني يبدل من الاماكن وكاع، يعني هاد البلاصة قليل اللي يعرفها، يعني تاع ما بين اوقاس الفوق تيزي بربر. يعني انا ما نكذبش عليكم، يعني شفتها في واحدة story، قلت للزوج قلت له هذه البلاصة انا ما نعرفهاش لازم نروحوا لها، نحب نكتشف حاجة جديدة ما نكذبش عليكم. وعجبني الحال كي رحنا لها، يعني ما كناش كاع décidés باش نفوتوا عليها، ومن بعد ربي سبحانه كتب باش نروحوا ليها. يعني شغل دايرين طريق في الجبل هكا وتلقايا الشلال هذاك داير وكاع، وبلاصه تحت كاع تلقايا كيما حنا نقولوا شغل les stores بانيها بالقصب وكاع ما بين الماء وكاع، بلاصة يعني شابه بزاف. دوك تشوفوا معايا في يعني كي نبدا نهبط ولا نهود كيما حنا نقولوا كي نهودوا هكذاك، شوف parking كيفاش يقارو طونوبيلات على الطريق تما، يعني تقدروا تاكلوا. انا ولدي يبغي بزاف البيتزا، انا ولدي يحب البيتزا mais ما يحبها la viande hachée لا يحبها غير الفرماج، يقول لي ماما بيتزا بيتزا، يحب غير البيتزا. انا وين نروح والله غير ناكل بيتزا على جاله انا حتسمها روحي باش ياكل هو parce que يحبها، ما يحبش ياكل هذاك les frites، ما يحبش هذوك الماكلة راكم عارفين. كيما راكم تشوفوا هنا الله يبارك même les prix تاعهم شابين، يعني بيتزا 30000 normal. دخلنا باش ناكلو هنايا، mais وجهي كان جيعان، دخلنا باش يعني ندوقو، يعني كيما عارفين واحد كيخرج هكذاك malgré يكون شبعان يزيد حاجة واحدة اخرى. المهم انا باش نصور لكم شوية وكاع صورت لكم شوية شوية، شوفوا الله يبارك. يعني قلت لكم التليفون الله ما طالع حقها، البلاصة هذيك شابه بزاف بزاف الله يبارك. والله غير ننصحكم باش يعني تزوروها، يعني راهي جاية فوق اوقاس يقولها شلالات تيزي بربر. شوفوا الله يبارك، يعني والله كي قلت لكم التليفون ما عطاش كامل حقه. هنا نبداو نطلعوا مع كاين les طوابل في الصيف يحطوه داخل الماء هنايا، يعني يقعدوا ياكلوا كيما جيجل، جيجل فاني عندها طريق تاعها كيما هكا، يديروا طوابل داخلها الماء ويقعدوا يعني ياكلوا. هنا كان شوية البرد ما درناش طابله داخل الماء، كان غير هكذا كما كنتم تشوفوا. صورت لكم بك مقتطفات، يعني ولا غير عجبتني الحالة. يعني شوفوا الله يبارك داين هذاك اللوح، شوفوا هذاك هو les stores، يعني الله يبارك، يعني يخدم كلش واش حبيتي. قلت لكم انا demandيت بيتزا على جال ولدي باش ياكل شوية، يعني باش هكذاك نحو شوية على خاطرنا كما كنتم تشوفوا الله يبارك. يعني روعه روعه روعه. ما كي واحد كي نقولوا يهضر لك على حاجة ماشي كيما تشوفيها بعينك. الله يبارك. هذه هي البنات، خليكم على فيديو. وهنا كما كنتم تشوفوا البنات كان عندي عرس تاع صاحبتي، ربي يهنيها وكل شيء مبروك عليها، وان شاء الله عقوبه الذرية الصالحة ان شاء الله. كما كنتم تشوفوا يعني صورت لكم شوية مقتطفات هكذاك باش يعني تشوفوا يعني ال vlog تاعنا. كما كنتم تشوفوا يعني ما كنتش معوله كامل يعني نصور، يعني صورتهم برك في les stories، mais الحمد لله كنت enregistré تهم باش نحطهم يعني في اليوتيوب. يعني في اليوتيوب ما كنتش صور، نموت على الشلاضه كي تكون variée كيما هكذاك. الله يبارك، يعني الماكلة بزاف بنينه. يعني داروا ال plat تاع الروز، يعني داروا اللوبيا sautée مع الزروديه sautée والبطاطا، يعني كانت بزاف بنينه. و même الروز هنيك الله يبارك بزاف بزاف بنين، يعني وعجبتنا الماكلة الله يبارك. يعني كنا كملنا يعني شوية ما تبانتي باش نصور الله غالب، يعني ما صورت لكمش النهار الاول الله يبارك، يعني صورت لكم في النص تاع الماكلة. المهم صورت لكم هكذاك شوية باش تشوفوا يعني وين رحت واش كليت وكامل صورت هكذا مقتطف فيها، يعني كي تقولي ما تعاوليش يعني قاعد تصوري، mais صورت لكم quand même شوية. يعني الله يبارك بزاف بنينه. يعني انا كي تكون حاضر الروز ما ناكلش كامل الخبز، parce que ما نحبش الخبز بالروز، parce que تبع كي كنت نتبع الريجيم بزاف يعني الروز ما ناكلش معاه الخبز. يعني كما راكم تشوفوا يعني الله يبارك بسياده السعادة ان شاء الله. كما راكم تشوفوا يعني الله يبارك عجبني الحال بزاف. même الله يبارك يعني même الولاد الصغار داروا حتى les jeux فيتاجي والحلوى وزعوهم كامل عليهم الله يبارك. يعني عجبني الحال بزاف بزاف، كل واحد وقيمه يا خويا. يعني الام تدي الكاطو كاع والولاد ثاني عندهم صوالحهم الله يبارك. يعني عجبني الحال بزاف بزاف، وان شاء الله عقوبه الطهارة تاع ولادي ان شاء الله نديرها شابه ثاني ان شاء الله يا ربي. كما راكم تشوفوا يعني صورت لكم هكذاك شوية ان شاء الله. المهم هذه صاحبتي عزيزه عليا، ربي يهنيها وربي يفرحها ان شاء الله. يعني صورت لكم غير شوية من مقتطفات برك، هذا ما كان باش يعني تشوفوا يعني هذا ما كان. كما راكم تشوفوا البنات يعني عجبني الحال بزاف بزاف. يعني surtout يعني العرس هكذاك يعني تنحي على خاطرك، فهمتوا كيف؟ انا نحب نكتبش عليكم بنات، نحب العرس هكذاك نحي على خاطري والله غير نحب. كما راكم تشوفوا صورت لكم شوية ثاني تاع يعني وين يحبوا يديروا يعني ال fiançailles، parce que داروا ال fiançailles مع العرس. وهنا الكاطو اللي كانوا مدوهولي شوفوا يعني الله يبارك وبزاف بني الله يبارك. هو حبيت نوري لكم، شوفوا نحب نوريكم كل شيء البنات. المهم هكذاك باش نوريكم، يعني قلت لكم بزلي كنت غايبة بزاف على اليوتيوب يعني. هذه هي يعني هنا قريب نلحق la fin الفيديو. واش نقول لكم، تهلاو في روحتكم، بقاو على خير، وان شاء الله يخلي لكم الصحة وربال. ولا عجبكم la vidéo حطوا لنا j'aime كبيرة وشابه كيما نتوما. تهلاو في روحتكم، bye bye. لا.